Recette de dessert. Une recette de dessert نتاع une mousse بالروب. Une mousse بالتمر ولا une mousse بالروب. Bon, انايا لهنايا je vais utiliser الروب. بصح اللي ما عندوش الروب يقدر يستعمل الغرس ونوري لكم كيفاش يستعملوا. Bon, je vais vous expliquer ومن بعد نبدا la recette. انا حنخدم بالروب، هاوليك هنا قدامكم. علاش الروب؟ Parce qu'il est très vitaminé، مليح l'anémie et tout. اللي ما عندوش الروب ما يقدرش يخدمو، يحكم tout simplement une quantité تاع تمر، يديرها تغلي في شوية ما حتى تشرب، يميكسيه bien ومن بعد يخفو بالماء ويخدم به بدل الروب. Bon, نبدا directement, je vous explique واش عندي. عندي هنايا انا deux boîtes de crème fraîche، ما حاج نخدم ب la chantilly puisque الروب حلو. عندي هنايا un biscuit، toujours نقول لكم خيروا واش تحبوا. انا هنايا j'ai choisi un biscuit نتاع les figues. علاه تاع الكرموس؟ Parce que يتماشى مع الذوق تاع التمر. عندي هنا تمر مقطع رقيق كما راكم تشوفوا، عندي حبيبات تمر pour la garniture، وعندي الروب، وعندي الحليب باش نشمخ le biscuit. و pour les verrines, j'ai choisi ندير في هاد les verres باش ما يجوش كبار بزاف، puisque قلت لكم c'est une mousse très vitaminée. وراني حابة نزيد الكراميل معاهم، عطر الكراميل. Bon, نبداو ب la crème fraîche. تحبوا تستعملوا كيما انا استعملت هادي اللي ما نستعملها، معروفة عند كاع les Algériens، تكون باردة مليح. تحبوا تستعملوا une autre crème, y a pas de souci. نفرغ la première boîte. علاش استعملت la crème fraîche؟ قلت لكم ما استعملتش la chantilly parce que la chantilly حلوة وكي نزيدو معاها الروب ça va être trop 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 concentré, trop sucré. Donc j'ai préféré نستعمل هادية la crème fraîche, elle est neutre, elle n'est pas parfumée. Voilà. هكذا نديرو عليها. هنا عندي واحد نص كاس نتاع الروب، نديرو عليها روب بارد ونبدا نطلع فيها à l'aide du batteur, bien sûr. تبداو على سرعة قليله ومن بعد تزيدوا في السرعة. بسم الله. هاي la mousse، شوفوا كيفاش دارت la pointe. دوك واش نديرو؟ نخلو le batteur ديالنا de côté parce que انا ال batteur راه سخن لي، نحطو de côté. هادية نحطها تبرد في frigidaire, congélateur de préférence. Je débranche برك. Voilà, je débarrasse شوية لهنا le plan de travail تاعي. هادي نحطها في congélateur. علاش ما نحيتش carrément le batteur؟ Parce que دوك تبرد مليح، parce que هي كي ضربناها بال batteur دوك la crème ديالنا تعاود تسخن. Donc نخلوها تبرد لنا مليح ونعاودو نولو نزيدو نضربوها شوية باش نعمروها في la poche à douille ونبداو نخدمو بها. D'accord, ولا كتب ربي bien sûr. نجو لهنايا نحطو les verrines ديالنا. ندني انايا le batteur ديالي للطرف باش نخدم à l'aise قدامكم. J'espère راهم يبانو هنايا. Voilà هكا هادو التزيين النهائي. هذا نحتاجو دوكا. عندنا التمر، عندنا الكاطو، وعندنا الحليب، وعندنا bien sûr قلنا le topping caramel اختياري. انا راني موجده déjà 4 verrines، نتوما ديروا واش حبيتو. انا وجدت 4، الا جاني plus راني ندير plus. عندي هنا 4 verrines. Voilà نحكم البسكوي تاعي نغطسو في الحليب. Si vous voulez parfumer votre lait, vous le parfumez. انا je vais pas le parfumer. Voilà. علاه je vais pas le parfumer؟ Parce que الروب الاخر le parfum تاعو قاصح قوي. Puis j'ai choisi un gâteau, bon, راكم كامل تعرفوه قاعده كيف كيف les biscuits ديالو, ils sont bien parfumés, donc c'est pour cela. هكذا نغطسو juste في الحليب، نديرو شويه نتاع تمر. هاوليك قلت لكم نقيتوه قطعتو صغير pour avoir le même goût. قلت لكم نديرو التمر، هاوليك شويه شويه. Un peu de topping غير شويه باش كيفاش يقولوا نعزز الذوق. نديرو شويه topping. ودوكا نعاودو نجبدو la crème ديالنا، نطبعو هادوما ونعاودو نضربوها شويه. قلت لكم غير شويه le temps اللي تعاود تحكم روحها شويه، نزيدو نضربوها و c'est bon. Je de nouveau. شوفوا دوكا le bec اللي تفورما. دوكا انا نعمر la poche à douille تاعي باش يجيني un travail propre ونعاود نولي لكم. نعمل لك les verrines تاوعي، la poche à douille ديالي عمرتها. Bon, انا مالفا نخدم ب la poche à douille, c'est pas un problème. اللي ما تقدرش تحب تعمر بالمغرف تعمر بالمغرف. كاينه حاجه تاني، اللي ماشي مالفا ت utiliser la poche à douille, je vous conseille في les débuts تاعكم, pour les débutantes, ما تعمروش بزاف كيما عمرت انا. بسم الله، كم تشوفوا كيفاش هي حاكمه روحها هكذا. هكا يجيكم un travail propre. La poche, toujours كي تكونوا تخدموا في كريم مع السخانه تاع المطبخ، toujours عاودوا ردوها لل congélateur le temps de faire la deuxième couche. نجينا هنايا je travaille la deuxième couche تاعي كيما درنا la première. Un biscuit نفتو، voilà. تحبوا ديروا plus ديروا plus. راني نوري بالتفصيل الممل parce que في mes recettes الاخرين كاين اللي قالوا لي راكي تزربي. J'aimerais bien voir vos remarques, que ce soit dans les groupes recettes économiques et rapides ولا لمة العائلة تبسم يروح سم. J'aimerais bien نشوف les remarques تاعكم à propos des vidéos. كم تفهموا ما كمش تفهموا، parce que là on me dit راكي تزربي مادام تختصري بزاف. انا نختصر باش الفيديو ما يجيش ممل، ما يجيش طويل بزاف. Mais y a pas de souci, si vous voulez plus d'explications ولا راني هنا ماشي مشكل. Bon, هنا je vais mettre juste حبه ونص في chaque وحده هكذا. نجو لهنا نزيدو نديرو تمر، voilà هكا. اللي عندها الجوز دير الجوز. انا toujours نقول لكم في هاد les crèmes و les verrines لازم تخدموا les moyens du bord. واش عندكم في الدار خدموا باش حاجه ما تربطكم، حاجه ما تشدكم. انا كملت les dattes ديالي لهنايا، نعاود نولي la crème ديالي. Pardon, نعاودو نديرو une deuxième couche de topping caramel اللي هي كما قلت لكم اختياريه، تقدروا ديروا العسل تقدروا. انا juste j'aime هذاك le mélange de goûts، كاين اللي ما يحبش donc معليتو غير يدير un seul goût. Voilà. Topping. نعاودو نولو الكريمة ديالنا. نعمر هنا، مانيش نحوس الشكل يجيني bien puisque la rosace التالية حنخدمها ب une deuxième poche. Donc هاد la poche حنعمر بيها برك، c'est pour ça راني كما راكم تشوفوا راني نسطح فيه، مانيش نخلي شغل ماشي شرط يجيني موج ولا، parce que علاش راني حابة la deuxième poche هي اللي نخدم بها la rosace التالية. Donc هادي juste نعمر بيها كما راكم تشوفوا، نزيدو شوية هنا. La poche اللي سقسيتوني خدمت بها البارح، سقسيتوني كامل عليها، دوك نوريها لكم. خدمت بها les tartes au citron، شفتوها في ال groupe. Donc هاي ليك، هذه هي la rosace اللي خدمت بها، دوك نعمرها ونجي. هاي ليك la poche ديالي صغيرة، هاي ليك la rosace تاعي كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تخدم. Voilà هادي juste باش تشوفوها اللي خدمت بها قدامكم، sinon تكملوا ب la même poche. Voilà هكذا les verrines ديالنا راهم واجدين. هنا la crème اللي قعدت لي دوك ندير بها d'autres. On va juste les décorer un petit peu. بما اننا خدمنا بهاد le gâteau وخدمنا بالتمر، donc نديرو شوية تاع le topping هكذا، دوك وحدو يهبط. Voilà le gâteau اللي خدمنا به on le met sur le côté. راني درت انا حبه على زوج. Voilà التمر باش يبان باللي خدمنا بالتمر. Un décor vraiment خفيف. Voilà هامليك les verrines ديالنا موس التمر. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. نقول لكم الله يفرقنا بلا ذنوب، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش تدعموني باللايكات، partagez la vidéo avec vos amis, abonnez-vous à la chaîne, d'accord. هكا رايحين تشجعوني، ونقول لكم في وديعة الله وحفظه.